معلش يا جماعه، بصوا انتوا تتعاملوا مع كذا حاجه. انتوا تتعاملوا مع الدوشه، تتعاملوا مع وات ايفر الباك جراوند اللي موجود، ايه اصوات. هتتعاملوا مع عيا وانا بتأتأ، ومع النضاره وهي عامله انعكاس لكل حاجه. تمام. اتكلم عن الكاد. عايز تبين الكاد؟ باين الكاد. قناة السويس. بورسعيد. يا جماعه احنا من بورسعيد مصر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا منى، صاحبة قناة ترايبل. نتكلم النهاردة عن محاولتي لعمل الماجستير، واحنا دلوقتي بنحاول نعمل فيديو عن محاولتي لعمل الماجستير. الفيديو انا حابه ان هو يكون بالعربي، علشان خاطر انا حابه ان المحتوى ده، الحاجات دي بالانجليزي بيبقى موجود كتير جدا، بس هيبقى فيه يعني ترجمه بالانجليزي اي حد يقدر ان هو يشوفه. المفروض ان القناه اصلا بالانجليزي، بس يعني انا عاوزه المحتوى ده يكون اساسي بالعربي. الفيديو ده هيبقى فيه نسخه بالانجليزي لو في حد عاوز النسخه اللي بالانجليزي. طيب، تاني حاجه انا عاوزه اقول ان الفيديو ده انا ما بقولش ايه الصح وايه الغلط، انا بتكلم عن محاولتي انا وعن تجربتي انا في عمل الماجستير. هي مجرد تجربتي. أنا طالبة ماجستير، بعمل ماجستير في جامعة كيب تاون في علم الأعصاب. بس قبل ده كنت حاولت إن أنا أعمل ماجستير في مصر في الميكروبيولوجي. أنا تخصص، أنا خريجة صيدلة، بس بحاول إن أنا أعمل كارير شيفت يعني للبايوميديكال انجينيرنج. اللي أنا عاوزة أقوله إن أما بتبقى فكرة إن أنت تبقى طالب ماجستير بالذات، في نوعين من طلبة الدراسات العليا. في طالب ماجستير وفي طالب دكتوراه. طالب الدكتوراه دي حكاية تانية خالص. احنا النهاردة هنتكلم بس عن الماجستير. المشكلة ان انت كواحد رايح تعمل ماجستير، بتتعامل مع نفسك على ان انت المفروض ان انت تكون فاهم كل حاجة وعارف كل حاجة، وان انت يعني ايه متخصص بقى في الموضوع، خاصة لو انت رايح تعمل ماجستير في مجال دراستك. انا متأسفة جدا على الدوشة يا جماعة، هما شايفيننا واحنا بنصور، بس يعني عادي ما فيش اي. انا هستناهم يهدوا شوية، مش هينفع اكمل هما عاملين دوشة. One eternity later. اللي انا عاوزه الناس تطلع منها بالفيديو ده هو ان انت كطالب ماجستير لازم تتعامل مع نفسك على ان انت لسه بادئ تخطي اول خطوه في المجال اللي انت عاوز ان انت تكمل فيه. اولا انت لازم تبقى عارف انت عايز تعمل ماجستير ليه. هل انت عايز تكمل اكاديميا، ولا انت عايز تعمل ماجستير علشان حاجه معينه في شغل انت عاوز ان انت تبقى متخصص فيها اكتر، شغلانه انت بتقدم عليها وطالبه ان انت تبقى طالب دراسات عليا. فانت اول حاجه انت لازم تحدد انت عايز تعمل ماجستير ليه. تاني حاجه زي ما قلت قبل كده، اتعامل مع نفسك على ان انت ما تعرفش حاجة عن الموضوع. انت مش مطلوب منك ان انت تبقى خبير عن الموضوع خالص، انت مش مطلوب منك اي حاجة. انت لسه بتخطي الخطوة، لسه بادئ، لسه هتذاكر، لسه هتعمل حاجات، لسه بادئ تتعرف على الدنيا من اول وجديد. انسى خالص حوار ان انت مثلا قضيت 4 أو 5 سنين في كلية بتدرس حاجة. والمفروض ان المشرف يكون بيتعامل معاك على هذا الاساس. طبعا انا مدركه ان في مشرفين، وعلى فكره مش في مصر بس، في كل حته. انا مدركه ان في مشرفين بتتعامل مع طلبه الماجستير بتوعها على ان هم علماء، يعني المفروض ان هم يبقوا علماء، بس ده مش صح. المشرف الصح هو اللي بيتعامل مع طالب الماجستير بتاعه على ان هو لسه ما يعرفش اي حاجه خالص، ولسه بيخط اول خطوه، وان هو وظيفته ان هو يوجهه، وان هو عارف كويس قوي ان هو ان الطالب ده قدامه لسه كتير علشان يقدر ان هو يفهم ويعرف البرامج بتشتغل ازاي، الدنيا بتبقى ازاي. اعتبر نفسك ان انت لسه بتدرس من اول وجديد. عاوزه اقول كذا حاجه بتقع تحت ان انت تبقى طالب دراسات عليا. يا ريت الناس تحاول ان هي اللي ناويه ان هي تعمل ماجستير ان هي يكون ليها زي منتور كده، اللي هو يعني حد مرشد ليك تقدر ان انت تستشيره
من وقت للتاني. دي حاجة بتفرق معاك لما تيجي ان انت تقدم مثلا على منحة معينة او على دراسة معينة او كده، ان انت تعرف تشوف خبرات الناس اللي قبلك، خاصة لو هم في نفس المجال اللي انت عاوز ان انت تشتغل فيه. من الحاجات اللي فرقت معايا جدا في حوار المنتور ده علماء مصر. كل الحاجات اللي انا هقولها يعني كاسامي جهات مشهوره او كده، اللينكات بتاعتها هتبقى تحت في الديسكريبشن. علماء مصر جهه غير ربحيه، مهمتها ان هي تساعد الطلبه كل انحاء العالم، مش لازم المصريين يعني، ان هم يقدروا ان هم يكملوا الدراسات العليا بتاعتهم. بيوفروا خدمة التوجيه، وبيوفروا خدمة ان هم يراجعوا السي في بتاعك، وبيوفروا ليهم كمان تشانل على اليوتيوب، برضه هحط اللينك بتاعها تحت، فيها فيديوهات كتير جدا في المواضيع دي. اقدر اقول ان هم كانوا اول خطوة بالنسبة لي في ان انا اقدر افهم الدنيا ماشية ازاي. فانا انصح اي حد بيفكر ان هو يعني يعمل دراسات عليا ان هو يعني يلجأ لهم، لان هم فعلا هيفيدوه. اخر حاجه انا عاوزه اتكلم عنها هي المنحه بتاعتي اللي انا قدمت عليها. المنحه دي بصراحه انا لو طايله ان انا اقول لكل الناس في الدنيا ان هي تقدم عليها هقول لهم، بس هي للاسف للناس من افريقيا بس. المنحة اسمها مانديلا رودز سكولرشيب. طبعا كلنا عارفين نيلسون مانديلا، دي من الجهات اللي هو كان الأساسية اللي هو عملها لما مسك الحكم، ان هو يوفر منح دراسية لطلبة يعني في أفريقيا بشكل عام. المنحة دي بصراحة يعني غيرت حياتي وغيرت تفكيري في حاجات كتيرة. هي مش مجرد ان انت بس، ما هياش مجرد جهة ممولة ليك عشان تعمل دراستك وخلاص. هي leadership program، في workshops بتتعمل، في ورش بتتعمل في اول لو انت دراستك سنة او سنتين، في ورش بتبقى موجودة لو انت سنة واحدة، ولو انت مكمل السنتين بتبقى سنتين. هي بس لكل المرحلة اللي قبل الدكتوراه، يعني اي دراسات عليا قبل الدكتوراه. اللينكات برضو بتاعتها هتبقى تحت. المنحة دي معمولة لأي حد من أفريقيا، يعني كل الدول العربية اللي في أفريقيا تقدر ان هي تقدم عليها. انا يعني عشان كده ده من احد الاسباب اللي انا عاوزه المحتوى ده يكون بالعربي. الناس اللي في مصر، في ليبيا، في المغرب، في الجزائر، في تونس، بيقدروا ان هم يقدموا على المنحه. هتتبسطوا جدا، وهتلاقوا ان المنحه بتوفر لكم زي كوميونتي كده، انتوا تبقوا زي دفعه. يعني انا كنت دفعه 2019، بتروح بلد غريبة. يعني أنا طبعا المنحة بتبقى للجامعات في جنوب أفريقيا. أنت رايح بلد غريبة، ولكن أنت في صحاب أنت كأنك أنت عارفهم من قبل ما تبدأ أن أنت تكون أصحاب في أي بلد. ودي حاجة تقريبا ما فيش أي منحة بتعملها خالص. بتلاقي في ناس يعني بتحاول ان هي تنمي قدراتك القياديه والتفكير ورياده الاعمال والكلام ده، مش بس دراسه. لان الهدف من المنحه هي ترتقي بافريقيا بشكل عام في المجالات الانسانيه وفي مجالات العلوم برضو. التقديم على المنحه هيبدا قريب، هيبقى يوم 22 مارس دفعة 2023. التقديم هيبدأ ليها من يوم 22 مارس ليوم 21 إبريل. ايه المطلوب عشان انت تقدر تقدم على المنحة؟ مطلوب منك CV
مطلوب منك زي موتيفيشن ليتر، هيبقى فيه زي اساي كده بيتغير من سنة للتانية. بيسأل سؤال كده بيسألوه على الموقع وبيبقوا طالبين منك ان انت تجاوب على السؤال ده بعدد كلمات معينة. والحاجات بقى اللي هي زي اي منحة، صورة الباسبور، مجالات الدراسة بتاعتك، الشهادات بتاعتك، الكلام ده كله. ليفل صوت عالي قوي. مطلوب منك ان انت يبقى معاك تقدير 70% فما فوق. في منح كتير بتبقى طالبه تقديرات اكتر من كده، او بيفرق معاها ان انت جايب تقدير اكتر من كده. هما بيفرق معاهم طبعا قدراتك الاكاديميه مهمه، ولكن برضو الانشطه التانية اللي انت عملتها قبل ما تقدم على المنحه والكلام ده برضو دي من الحاجات المهمه جدا جدا. وانت بتقدم على المنحه الرؤيه بتاعتك ايه، انت عاوز تعمل ايه. اي حد من 19 ل 30 سنه يقدر ان هو يقدم، ففي رينج واسع للناس ان هي اعتقد. بس كده اللينكات برضو بتاعت المنحه هتبقى موجوده في الديسكريبشن بتاع الفيديو. والله انا حاطه مايك، فانا اتمنى ان يعني ان صوتي يتسمع. انا مدركه ان في دوشه فظيعه يعني، بس اتمنى ان صوتي يكون مسموع، واتمنى ان ما يكونش كان كلام مش مفهوم ومش مترتب. انا بحاول اعمل الفيديو. لو اي حد عاوز يبقى فيه جزء تاني مثلا كلام عن الحوارات دي بالتفصيل، سواء المنحة او اي حاجة من الحاجات اللي انا ذكرتها، انا ممكن اعمل، مفيش مشاكل. اوكي، متنسوش لايك وسبسكرايب، والسلام عليكم. هو يعني عايز يتربط اصلا. ابص فين انا كده؟ بصه كده صح؟ هي مايك.